العصفورة تقول انه هاجر بعدها على علاقة سابقة جدا. علاقة سابقة؟ صداقة، مو علاقة عاطفية وإنما صداقة. صداقة؟ تشتاقين؟ شلون ازيحنك عسر، كأنك الدم مطلع حدر الظفر، ظلتك بيها نشاز وراحتك دم وكسر. الله.